هتبيعه انت ب 1600 جنيه، هتبيعه انت ب 1700 جنيه، ب 1500 جنيه يا ناس. جايب ايه وهعرض ايه؟ ارجو الصبر والاستماع جيدا مع اللي انا هشرحه واوصفه لحضراتكم. نخش داخل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هعرض ايه؟ هعرض لحضراتكم عدد من المنتجات، ولكن حابب ان حضراتكم الفيديو هيطول معايا، مفيش اي مشكلة، ولكن الحاجات اللي انا هقدمها دي حاجات قطع بسيطة جدا واسعارها في منتهى الجمال، وهتنفع كل انسانه بالنسبه لمحتويات المطبخ. طب ايه اللي انت جايبه وايه اللي انت هتشرحه وايه اللي انت هتوصفه؟ عندي عده تليفون اوبو، هتكلم على السعه الخاصه بيها وعلى سعرها في منتهى الجمال. عندي طبعا هنا هاند بلندر 5 في 1، عندي مكنه شعريه بتسال عليها كتير، عندي مكنه لفرم اللحمه وبتعمل بسكويت بتسال عليها كتير، عندي طبعا مضرب بيض، عندي فواحه، عندي حاجات بسم الله ما شاء الله الله اكبر ظاهره كده امام حضراتكم اتكلم عليها، عندي مطحنه، عندي 3 كنكات، كل كنكه خاصه بعمايل القهوه وليها سعر معين وسعرها في منتهى الجمال وبسيط. ولكن قبل ما اقدم لحضراتكم واتكلم واخد معاكم الاشياء اللي انا اوصفها لحضراتكم، حابب في ملحوظه بسيطه جدا، لان انا الفيديو المسبق او الفيديو السابق كنت عارض اير فراير، طبعا انا اتكلمت على سعره، ده طبعا اللون الاسود كنت عارض الزيتي، وده طبعا ديجيتال، وكنت متكلم على بالنسبه للواط الخاص بيه كان 2400 واط، وبالنسبه للسعه 12 لتر، وبالنسبه للسعر 1500 جنيه. عندي طبعا الباب ده الضغط بتاعه بسم الله ما شاء الله ضغطه شديد جدا، لاني ما بيسربش، لان عندي هنا بالنسبه للدوره السخونه حابب اللي هي بعد التصنيع سواء مني او من الانسان اللي هيكون النصيب فيها او من المصنع اللي هي ما تسربش. بسم الله ما شاء الله الله اكبر، ده في منتهى الجمال الاير فراير، وطبعا ده الحجم الجامبو الكبير عندي بسم الله ما شاء الله. طب الشكل الثاني والنوع الثاني ده على بكر، يعني معمول معايا هنا على تايمر، هنا انا بقفل التايمر وبفتحه معايا، ودرجه الحراره سواء هنا او للاير فراير الثاني 200 درجه مئويه، عندي طبعا بيتظبط الوقت عليه بالنسبه لعداد الحراره وحضرتك بتشغله. عندي دي تحفه وفي منتهى الجمال. طب يا حاج مصطفى انت ليه بتقول لنا الملحوظه دي؟ لان الناس سالونا على الضمان الخاص بالاير فراير. عندي دي الشكل الاول، وعندي طبعا دي الشكل الثاني، دي الشكلين مع بعض، عندي حاجه على بكر وعندي حاجه تاتش زي ما ظهر كده امام حضرتك، الاثنين في منتهى الجمال وتحفه وحاجه محترمه وحاجه جميله جدا. طب ايه الضمان اللي مع الاير فراير ابو بكر او اللي هو التايمر؟ عندي اولا الضمان معايا هنا سنتين، عندي اولا الكتالوج الخاص بيه زي ما ظهر كده امام حضراتكم، ادي دي الورقه الاولى زي ما ظهر كده جايبه الاشكال والانواع اللي الشركه او المصنع بيصنعها، عندي هنا شهاده الضمان زي ما ظهر كده امام حضراتكم، عندي هنا طبعا دي بالنسبه للخصائص اللي تخص الاير فراير والاشكال الخاصه بيه، طبعا ده الضغط زي ما ظهر امام حضراتكم، وعندي نفس النظام، وعندي هنا الحاجه الجميله قوي اللي فيه هنا شهاده الخدمه، خدمه العملاء المتواجدين في اي مكان، عندي المنوفيه، البحيره، الاسماعيليه، كفر الشيخ، الدهليه، الغربيه، القليوبيه، الشرقيه، الاسكندريه، عندي طبعا هنا القاهره، اسيوط، الاقصر، عندي هنا سوهاج، عندي المنيا، عندي بني يوسف، عندي الفيوم، عندي الجيزه. ده طبعا خدمه العملاء وارقامهم بالنسبه لايه؟ الاير فراير اللي هو سعره 2000 جنيه، دي اللي معاه الضمان. الثاني يا حاج مصطفى معاه ضمان، الثاني معهوش ضمان، اللي انا اتكلمت عليه ابو 1500 جنيه، والاثنين بسم الله ما شاء الله الله اكبر اجمل من بعض واحسن من بعض، والجنب الحجم الكبير. طب يا حاج مصطفى خش معانا يلا على القطع البسيطه اللي انت اتكلمت عليها، اولا هتكلم على الهاتف ده، ولكن بعد ما اشرح مع حضراتكم الاوصاف البسيطه اللي انا هتكلم عليها حاليا. اللي انا هتكلم عليه عندي الكنكه دي منها متواجد 3 انواع وكل نوع ليه سعر معين. اولا عندي الكنكه الاولى اللون بتاع الموف، بسم الله ما شاء الله الله اكبر، حاجه تحفه وحاجه جميله وفي منتهى الجمال، وعندي الماتيريال العالي، الخامه الثقيله، الجوده اللي في منتهى الجمال. عندي اولا ادي الشكل الخاص بالكنكه دي اسمها كنكه قهوه، انا هشرح باستفاضه عامه اللي الناس ما بتقولهوش في اي مول وفي اي مكان بتحاول اللي هي تروض للمنتج بتاعها. انا ما عنديش ده، انا هبقى صريح، بعت الحمد لله يا رب، ما بعتش الحمد لله يا رب، ده رزق بتاع ربنا، محدش بياخد رزق حد. اولا عندي ده
شغاله على زرار. طبعا دي شكل الكنكه من الداخل، دي بيتعمل فيها قهوه، لان عندي بالنسبه للهيتر اللي فيها او النيكل كروم الداخلي بالنسبه للسخان بطيء وبسيط جدا لعمل القهوه. القهوه بتغلي فيها زي ما ظهر كده امام حضراتكم، ولكن بطيئه في غليان القهوه. طب دي سعرها كام يا حاج مصطفى؟ دي الماتيريال العالي، دي سعرها 100 جنيه. طبعا 100 جنيه بالنسبه للاسعار مقارنه حاليا، في بيعرضها ب 120، في بيعرضها ب 150، في بيعرضها ب 170، ولكن انا عارضها ب 100 جنيه. طب يا حاج مصطفى ايه العيوب اللي فيها؟ حضرتك النهارده بتيجي تغسليها او تدعكيها، الميه بتترسب داخل الهيتر من جوه، تيجي تشغلي الزرار ممكن تتكهربي، ممكن تتكهربي، بس ده مش في كل الاوقات او مش في بعض الاحيان، ولكن ممكن في ناس بتغسلها كده، بتقلبها وتغسل كده على اساس الغسيل بتاع الميه تنزل لتحت، ما تكهربهاش الميه تقعد في القعده دي. طب دي كويسه؟ كويسه، شغاله شغاله، ولكن انا بقول لك ان القعده والهيتر لازق فيه، يعني منه فيه. طب دي بكام؟ دي ب 100 جنيه. اظن كلامي واضح. طب السعر الثاني للكنكه الثانيه يا حاج مصطفى، ممكن تعرفنا وتوصف لنا ايه الشكل الثاني؟ عندي الشكل الثاني اهو. طبعا انا قلت دي سعرها 100، هنتكلم في الوصف والشكل الثاني. دي طبعا مختلفه عن الاولى اللي انا اتكلمت فيها، لان القعده قاعده لوحديها خارجيه، القعده متحركه مش ثابته. انا قلت دي عندي القعده ثابته ام 100 جنيه ثابته والزرار بتاعها اهو، ولكن دي ما فيهاش تايمر للفصل، بمعنى انك النهارده لو هتعمل فيها قهوه وشغلت الزرار ده مش هتفصل معاك، لا ملهاش تايمر توقيت، انت لازم تراقبها وانت بتعمل القهوه. دي الشكل الاول. عندي طبعا هنا الشكل الثاني، دي كنكه ستانلس بالكامل، دي الشكل الثاني زي ما ظهر كده امام حضراتكم. وادي القعده خارجيه، ان القعده بتقعد كده زي ما ظهر كده امام حضراتكم، وعندي الزرار اهو بتاع القعده. هل دي بتفصل؟ لا برضه ما بتفصلش، لازم حضرتك او حضرتك تراقبها. عندي ايه الميزه بتاعتها؟ الميزه بتاعتها انها ستانلس 18/10. 18/10. عندي هنا الدراع ده، لو حبيت ادوس على الزرار ده وانزل اهو الدراع اهو كده نزل معايا. فين الزرار؟ ادي الزرار اهو، ده زرار اهو، بدوس عليه وبرفع معايا اليد، ادي اليد اترفعت معايا اهي، تمسك بيها كده. عايز انزل اليد شويه مفيش مشكله، هتنزل معايا كده. حابب ارفع اليد هتترفع معايا كده اهي. حابب ان انا اخليها مستقيم بقت مستقيم. حابب انزل اليد خالص نزلت معايا اهي. وادي شكل الكنكه. طبعا دي جميله ومميزاتها عاليه، انها ستانلس مش زي الثانيه دي بلاستيك، ولكن ليها القعده بتاعتها اهي. ونفس النظام، لو القهوه اثناء الغليان او المفروض القهوه ما بتغليش بتدي وش، ولكن حضرتك لو حبيت تسخن فيها ميه هي ما بتفصلش، ملهاش تايمر فصل زي الكاتل، لان الكاتل ليه زرار بيفصل منه، دي ملهاش زرار بيفصل منه. دي سعرها كام؟ سعرها 200 جنيه. طب نخش على الوصف الثاني بالنسبه للكنكه الثالثه. عندي كنكه دي الطب بتاع الكنكات القهوه، حاجه جميله وحاجه في منتهى الجمال وشكلها روعه، ليها جراب وحاجه تحفه. وادي شكل الكرتونه الخاصه بيها. طبعا لو بصيت وشلت عندي الكيس اهو، شايفين شكلها عامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. عندي الكنكه داخليه، كنكه بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. شايفين الكنكه عامله ازاي؟ وادي الشكل من الداخل اهو، وادي الظهر اهو. دي ليها مميزات عاليه جدا. اولا المنظر بتاعها في منتهى الجمال، تحفه. وعندي ادي الجراب بتاعه، شايفين الجراب والقعده من الداخل عامله ازاي؟ يعني دي يعتبر القعده بتاعتها. احنا هنا في ال 200 جنيه الاستانلس دي القعده بتاعتها، ولكن لا ده عندي القعده هنا الحجم الكبير، وقعده في منتهى الجمال، وقعده قيمه جدا. وعندي زرار الباور بتاعها فوق. ايه الميزه اللي فيها؟ عندي اول قعده اهي، وعندي هنا في السقف الخاص طبعا بالقعده هنا ده اسمه حساس. يعني ايه حساس؟ يعني عندي لما اجي اركب الكنكه اهي كده، انا هبتدي اللي انا اركبها. طبعا انا ركبت هنا اهي، والقعده قعدت معايا اهي كده، قعدت معايا. الحساس ده لما بيجي قبل القهوه اول ما بتعمل وش، مفيش غليان طبعا، اول ما بتعمل وش الحساس بيقول لها ستوب ستوب ستوب، خلاص انا كده فصلت واديتك الوش اللي انت عايزاه، سواء حضرتك مراقبها او مش مراقبها او سايبها وبتتفرج على اي ماتش كوره او بتتفرج على اي حاجه، او انت سهيت عنها بعض من الوقت، تيجي تلاقي القهوه بتاعتك جاهزه وبتقول لك اتفضل يا فندم اشربني. دي طبعا سعرها كام؟ سعرها 450 جنيه. طبعا جبت لكم الثلاث انواع باستفاضه عامه. طب عندي ايه تاني؟ عندي هنا المكنه دي اللي بتفرم معانا اللحمه الاندلس. طبعا دي الماتيريال العالي، حاجه المحترمه، حاجه الجميله، المكنه التقيله مش المضروبه من 150 جنيه. طبعا دي جديده بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. هطلع السلاح بتاعها وهنتفرج عليها ونتكلم على وصفها وشرحها. اولا المكنه تقيله جدا، يعني عشان اطلع طبعا المحتوى بتاعتها. عندي هنا لما ابص على السكينه الخاصه بالمكنه وابص على المكنه باستفاضه عامه، ادي شكل السكينه بسم الله ما شاء الله، الله اكبر. شايفين السكينه بتاعتها عامله ازاي؟ السكينه بتاعتها
حاجه في منتهى الجمال وتقيله، مش الاندلس الصغيره اللي بتتباع مضروبه في السوق اللي هي ارخص من دي، لا ده دي تقيله، الحجم الكبير حاجه جميله وحاجه في منتهى الجمال. عندي هنا لو بصيت على شكل المكنه، شايفين المكنه عامله ازاي، وطبعا معاها السلاح الخاص بيها ومعاها اليد بتاعتها ومعاها كل شيء وكل المحتويات والوش الخاص بيها. عندي ادي شكل الوش وادي شكل من الداخل زي ما ظاهره كده امام حضراتكم، بسم الله ما شاء الله، حاجه تحفه وحاجه جميله. عندي طبعا لو بصيت على الوش الخاص بيها، لان الحاجه بتقع من ايدي، عندي ادي الوش وعندي هنا وش تاني طبعا، وعندي هنا طبعا دي الداير اللي بقفل بيه وافتح بيه. عندي بفضل الله المكنه دي غنيه عن التعريف. عندي الدراع بتاعها زي ما ظهر كده امام حضراتكم، دي الدراع اللي انا باجي اشتغل بيها، بيشتغل معاها باجمل اداء وحاجه محترمه وحاجه جميله. ادي دراع بركبه طبعا في السكينه بعد ما بتركب. طب دي سعرها كام يا حاج مصطفى؟ دي سعرها 550 جنيه، لان المكنه دي جديده. عندي منها مكنه مستعمله، ولكن بعد ما اتكلمت على دي باستفاضه بالنسبه للسعر 550 جنيه، هتكلم على المكنه المستعمله اللي انا هعرضها بعد كده. عندي طبعا لو اتكلمت على مضرب البيض ده، المضرب ده جميل جدا وفي منتهى الجمال وقوي، لان انا حبيت اوقفه اثناء التشغيل، لقيته زي ايده ما قدرتش ان انا اوقفه، وده صغير وجميل جدا. طبعا السكاكين اللي معاه زي ما ظهر كده امام حضراتكم، ادي سكينتين، لو حابه تضربيه في اي عجين، لو حطيتي شويه عجين او دقيق وحابه تضربي معايا في السكينتين. عندي طبعا ليه مضرب البيض، ادي 2 لمضرب البيض، دول قويين جدا لما باجي اشغله واثناء التركيب. عندي ادي شكل المضرب، المضرب شكله جميل جدا وشكله محترم جدا وسعره في منتهى الجمال. عندنا هنا لو ركبته طبعا بالنسبه للمضربين جنب بعض وبيضرب معايا وشديد، اي انسان يكون له نصيب فيه. انا حابب ان انا اجرب مع حضراتكم الحاجات دي، ابتدي ان انا اشغل مع حضراتكم كده. انا شغلت السكينتين، المضرب ده سعره كام يا حاج مصطفى؟ انا مش هقول لك 200 جنيه، بحب اراعي ربنا في اكل عيشي، لا انا هقول لك 170 جنيه. 170 جنيه 170 جنيه طبعا جميل جدا. طب هل هو معاه ضمان؟ طبعا انا ما دورتش داخل الكرتونه، ولكن ما اظنش انه معاه ضمان. دي بالنسبه طبعا لمضرب البيض. عندي هنا مطحنه، المطحنه دي في منتهى الجمال وحاجه محترمه وجميله، والمطحنه دي ستانلس وسعرها خرافه وفي منتهى الجمال. عندي طبعا الشكل العام بالنسبه للمطحنه زي ما ظهر كده، شايفين المطحنه عامله ازاي؟ حاجه محترمه يا ناس، بسم الله ما شاء الله الله اكبر، عامله زي البخور، اكنك جايب كده هتبخر المكان اللي انت فيه. عندي المطحنه دي ثابته، ولكن مطحنه ستانلس وقويه جدا. لو انا جيت فتحت الوش بتاعها، ادي الشكل من الداخل بالنسبه للمطحنه. المطحنه دي فيها ميزه حلوه قوي، مربوطه عندي هنا بصموله، الصموله دي لو حبيت فيما بعد ان افكها واغير السكينه بتاعتها مفيش اي مشكله تتغير لو السكينه اتطرمت منك. عندي هنا لو شغال، شايفين المطحنه صوتها عالي جدا، وده يدل انها قويه جدا. وطبعا تفرم معاكم اي شيء بالنسبه للفلفل الاسود، بالنسبه للكمون، بالنسبه للقرفه، بالنسبه لاي شيء يكون متماسك وجامد، دي طبعا تفرمها معاكم. ومطحنه في منتهى الجمال. سعرها كام؟ سعرها 200 جنيه، دي بالنسبه للمطحنه. عندي طبعا لو اتكلمت على مكنه الشعريه، لان انا بتسال عليها كتير، عندي مكنه الشعريه بسم الله ما شاء الله الله اكبر. طبعا ادي المنظر بتاع المكنه من الداخل، هطلعها وافرجها لحضراتكم. عندي المكنه هنا، طبعا انا المكنه بسم الله ما شاء الله الله اكبر، الحاجات معاها رفايع كتير، كل ما بطلع حاجه بالنسبه للرفايع طبعا بتقع من ايدي. عندي هنا لو اتكلمت على الدراع الخاص بيا اللي انا بلف بيه البكر بتاع المكنه، عندي ادي شكل المكنه، شايفين المكنه عامله ازاي؟ طبعا المكنه دي بفضل الله استانلس، او ممكن تكون نيكل كروم، او الوش بتاعها ده استانلس والباقي نيكل كروم على ما اظن والله اعلم. عندي ادي الوش بتاعها، وطبعا 3 مستويات. عندي ادي الترس الاول، هبتدي اركب البكره اهي بتلف كده معايا، هشيل هنا البكره وهركب الترس الثاني، طبعا بيلف معايا 10 على 10. هركب البكره عندي هنا للوش الثالث، بسم الله ما شاء الله الله اكبر. وعندي طبعا ادي الدراع اللي بتثبت بيه، وادي منظر المكنه الظهر بتاعها، وادي منظر الوش بالنسبه لمكنه الشعريه. طب السعر كام؟ السعر 450 جنيه لمكنه الشعريه. عندي طبعا هنا هاند بلندر، الهاند بلندر ده 5 في 1، بسم الله ما شاء الله، حاجه محترمه وحاجه جميله، وسعره طبعا بالنسبه لاسعار السوق حاليا مش بفلوس. عندي طبعا لو بصيت على الدراع بالنسبه للهاند بلندر او على الموتور، عندي طبعا مضرب البيض، حابب ان انا اركبه في العين الخاصه بيه. طب انا عشان اركبه المفروض بيركب كده على طول، لا ما يركبش كده على طول. بص بقى الحاجه الجميله دي جايه بس لوحديها بخصائص مضرب البيض. اللي انا هجيب مضرب البيض هيركب فين؟ هيركب عندي هنا كده اهو، كده مضرب البيض ركب اهو، كده ركب خلاص. ده طربوش لوحده بالنسبه للوش الخاص بمضرب البيض، كده انا ركبته. طب هل الوش ده
جاي لوحده، لا لا، ده انا معايا وش تاني كمان اهو، يعني عندي 2 سلاح اهو. طب عندي ايه تاني يا حاج مصطفى؟ عندي الدرع بتاعه زي ما ظهر كده امام حضراتكم، ادي شكل الدرع بتاعه. طب معاه ايه تاني؟ لا ده معاه الكبه بتاعته كمان، ده معاه كبه كبيره اهو، ده هاند بلندر 5 في 1، ادي شكل الكبه والمطحنه بتاعته زي ما ظهر كده امام حضراتكم، برده بتركب نفس النظام. طب انا ركبت الاول ممكن اشتغل بيها اهو، سامعين صوته؟ طب انا عايز اشيل دي واركب الوش التاني الاستانلس عشان اضرب بيه، عندي نفس النظام اهو، ركب وهشغل اهو كده تمام. عندي اشيل الوش ده، او عايز اركب الكبه، هركب الكبه عندي اهي، وهبتدي ان انا الكبه اهي اضرب فيه. ايه يا عم مصطفى الحلاوه والجمال ده؟ سعره 750 جنيه، والله مش بفلوس مقارنه بالاسعار المتواجده حاليا. عندي هنا فواحه، الفواحه دي في منتهى الجمال، وحاجه جميله جدا، وحاجه شيك، وحاجه ماتيريال عالي جدا. عندي ادي شكل الفواحه من الداخل زي ما ظهر كده امام حضراتكم. عندي الفواحه دي ادي منظرها من الداخل، الفواحه دي تحفه من التحف الفنيه. عندي طبعا ليها كارت اهي، وليها ليدات، وعندي طبعا بتشتغل على وصله USB، ادي الوصله، وبتشتغل على شاحن. عندي طبعا حضرتك بتحط اي ماده عطريه، وبتقفل معايا هنا الطربوش، وبتخرج معايا هنا، وعندي زرارين الباور اهو، وزرار اللي بيشغل، وعندي هنا بتخرج الفواحه من هنا، ودي طبعا سعرها 150 جنيه. عندي بالنسبه لشرح ووصف الجهاز الاوبو ده، اسمه اوبو A15. عندي بالنسبه للمساحه الداخليه 32 جيجا بايت، بالنسبه للرامات 2 رام. الجهاز انا بتكلم في كام؟ بتكلم في 1500 جنيه. في 1500 جنيه والله انا عامل معاك واجب، والله انا عامل معاك واجب. طب يا حاج مصطفى اتعمل فيه حاجه؟ بالنسبه للكاميرا الاماميه والخلفيه جمال، بالنسبه للهاتف ما فيهوش اي شيء، ولا بيعلق ولا بيهنج ولا في اي شيء، وبطاريته كويسه، وجهاز كويس. اللي اتعمل فيه اتركب له النص. يعني ايه نص؟ يعني تركب له شاشه. يعيبه؟ لا، شغال معاك 200%. في ايه تاني يا حاج مصطفى؟ في اي عيوب قول لي بالله عليك. 1500 جنيه هتبيعه انت ب 1600 جنيه، هتبيعه انت ب 1700 جنيه. ده طبعا ادولك ب 1500 جنيه. لو قلت ب 1600 جنيه هبيعه، لو قلت ب 1700 جنيه هبيعه، ولكن ادولك انت ب 1500 جنيه عشان لو هتاكل فيه عيش او هتشيله لنفسك. النهارده الجهاز ده لو انا جيت فتحته كده معايا، ادي المنظر العام بتاعه، متركب له نص، متركب له نص، بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، ما فيهوش اي شيء، ما فيهوش حاجه بتعلق، حلو وجميل. طب يا حاج مصطفى حاجه تاني، عنده الزرار ده اللي بيعلي وبيوطي، في كسر في النص يعني شرخ، الزرار ده يتغير، ممكن تغيره، ولكن ممكن حد يقول لك هو عايز فريم، ما تركبش فريم. هو صوته عالي، هتيجي توطي منه مش هيوطي، هيفضل صوته عالي، يعني هو صوته عالي. حابب تاخده على هذا الوصف وهذا الاساس، ما فيهوش اي شيء تاني غير النص اللي متركب فيه، وده ما يعيبهوش، وما فيهوش غير الزرار بتاعه اللي بيعلي ويوطي، ملوش دعوه بالباور اللي بيفتح وبيقفل بتاع الفصل، ما فيهوش اي شيء، ولكن بس اللي بيعلي ويوطي. في كسر هنا، تيجي تعلي هنا مش هيعلي، يعني هو كده عالي مش هيوطي معاك فقط لا غير. عايز تغيره اتفضل مفيش مشكله، عايز تاخده على كده وتشيله ب 1500 جنيه يا ناس، مش فلوس اقسم بالله. اظن انا كده وضحت وخلصت كل المعلومات اللي عندي، واللي عايز اي شيء يكتبها لي في التعليقات، او يتواصل معايا عن طريق السكرين او عن طريق الهاتف اللي هكتبه تحت عنوان الفيديو. بالنسبه للعنوان صفة اللبن، محافظة الجيزة، أمام مدرسة طه حسين أو أحمد شوقي الابتدائية. وبالنسبة لرقم الهاتف 03 33 76 71 8. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.